شايفين هذا الشخص اللي عم صلي؟ نزل عليه الوحي، الوحي نزل عليه بالجامع يا جماعة. شوفوا شو سوى ابن الذين آمنوا، حتى من بيت الله عم يسرق. هذا الصندوق المقابيله هذا التبرع الجامع. شوفوا بعد ما نخلص صلاة كيف بيسرق هذا الصندوق. حسبنا الله ونعم الوكيل. ليكوا شوفوا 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 شلون عم طلع الصندوق، شلون بده يفتحه، عم خطط شلون يفتح هذا الصندوق. لاحظوا يا جماعة، قام خلص صلاة هون. أنا أول ما شفتهم بده يحط مصاري يتبرع، طلع لا العكس. ليكوا يا جماعة، فتح الصندوق ما فتح معه، عم طلع حواليه شلون بده يفتح الصندوق. شوفوا يا جماعة، راح شو جاب معه؟ جاب معه مفك عشان يفتح الصندوق وياخذ المصاري. فتح الصندوق، نجحت العملية بالنجاح حتى من بيت الله. أخذ أول كم شي وراح. راح هون بتذكر أمه، بده يرجع ياخذ لأمه حصة كمان.